البرودكت مالي برودكت مألوف بالنسبة حق اللجنة. عامل الإقناع بيكون هو تحويل البرودكت تقليدي إلى غير تقليدي. whoever's gonna be there أعرض له بنفس الطريقة لو كان من كان يعني. مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام. اسمك أخوي وكم عمرك وين اشتغلت من قبل؟ اسمي محمد سيادي، مؤسس شركة نزل للتصميم والتنفيذ. اشتغلت في تطوير بتروليوم وبالإضافة إلى اللجنة الأولمبية البحرينية. صار لي 8 سنين في البزنس أيضا. تفضل. As we speak now عندي كلاينت يعني أصمم له بيت العمر. الكلاينت وقع معاي وسافر، قال لي بايك عقب سنة سلمني المشروع. البعض يظن أن هاي الحالة الكلاينت وايد جريء، والبعض يظن أنه هو خذ قرار غلط بحيث أنه ترك مشروعه وسافر، بينما هذه مو حالة خاصة عندي في الشركة. أغلب زباين شركة نزل يتعاملون معاي بنفس الطريقة، خذ منا المشروع وسلمني إياه في النهاية مثل ما اتفقنا في البداية. اللي يخليني أفسر الموضوع هو مبدأ الثقة اللي نبنيه مع الزباين تبعنا. خلال ال3 سنوات الأخيرة حققنا دخل ثابت تقريبا يقدر ب$1 مليون سنويا. في سنة 2022 احنا اليوم وصلنا إلى تقريبا نفس هاي الرقم، واحنا في نص السنة. على نهاية السنة إن شاء الله راح نتجاوز هاي الرقم. طموحنا في المرحلة الجاية، أهدافنا راح نتوسع في المملكة العربية السعودية بالإضافة إلى دبي، وراح يكون في تحول رقمي شامل للشركة. راح تكون الشركة عبارة عن منصة تجمع المصممين والمقاولين وإدارة المشروع تبع عن طريق مكتبنا في منصة إلكترونية واحدة، بحيث أن الكلاينت يقدر يحصل الخدمة في وان ستوب شوب في أي مكان في العالم، ويتابع مشروعه أونلاين والبروجرس من مرحلة التصميم إلى مرحلة التنفيذ بدون ما ياخذ ريسك ولا هدك إدارة 13-15 مقاول تحت المشروع الواحد. شو اللي خلاك تطرح مثل هذا المشروع؟ يعني أنت باك جراوند قلت في تطوير، اشتغلت في الأجنبية، فهل في علاقة؟ هو مو حب المجال كثر ما هو حب البزنس والإبداع. كنت يوم من الأيام مصمم جرافيكس، بعدين صار عندي باشن في الديزاين. اثنينهم المجالين يعني معتمدين على الإبداع. قمنا نضيف خدمات أخرى مثل التنفيذ، وأجين يوم عن يوم بدأ الموديل يتغير إلى أن تحول إلى وان ستوب شوب حق الكلاينت في الديزاين والتنفيذ، بحيث أن احنا نكون عبارة عن كلاينت ريبريزنتيف في المشروع من عملية التصميم لمرحلة التسليم. وهاي الشيء يوفر هدك على الكلاينت، يقلل الريسك، يزيد عملية الكنترول في المشروع الواحد، سواء كان المشروع صغير، عود، تجاري، سكني، في النهاية البروسيس واحدة عندنا. خبرنا شوي على التحويل الرقمي اللي حكيت عنه. ارتئينا أن نسوي منصة إلكترونية تجمع الديزاينرز، نفس ما احنا اليوم عندنا ديزاينرز في 5 دول، ممكن هاي شيء يتوسع، يكونون كلهم موجودين على منصة واحدة وهم من حول العالم يشاركون في هاي المنصة، سواء كان هو في البحرين ولا في السعودية ولا في الصين. في النهاية بيحول مشروعه على أرض الواقع في المنطقة الجغرافية اللي هو موجود فيها. بيحتاج منفذين، وهني يبتدي الجولدن بارت تبع نزل. في كل منطقة عندنا يكون مكتب تمثيلي. فأنت بتاخذ برسنتج من المشروع كبروجكت مانجمنت؟ احنا كلاينت ريبريزنتيف في التصميم والتنفيذ. احيانا في حالات نضطر ان نعين سب كونتراكتور، احيانا لا. عندنا التراستد تيمز ان هاوس، هم they take care of المشروع. اقدر اليوم استعين باي ديزاينر من حول العالم بما يتناسب مع المشروع. تستعمل انترناشونال ديزاينرز، مش المشكله الكبيره الكونتراكتور. مثل ما قالت سوزي عندنا مشاكل وذي sometimes go bankrupt. مزبوط. اول شيء وسط المشروع، بعدين عندك تايم كواليتي وكوست. ما هي بيرفكت. عندي مشروع، فجأة يوني البروجكت تيمز قالوا ان الكونتراكتور انقبض عليه. فور فاكت المشروع كمل وخلصناه وسلمناه للمالك بدون ما يكون المالك على علم بهاي المشكلة اللي صارت، لأن اوريدي في باك اب بلان موجودة، في واحد ثاني كواليفايد جاهز اوريدي. لما قلت انا منصة فيها ناس كواليفايد، معناته هم كواليفايد اند ريدي. إذا عندك مشكلة بالمقاول والمقاول تصيده مشكلة، بعدين أنا كزبون المشروع يوقف لأن لازم المقاول وتدخل محكمة بالوسط. فشلون أنت وهاي ياخذ له حوالي 6 أشهر لما يحلون الموضوع حتى تقدر تجيب المقاول الجديد. فأنت إيش بتسوي في هالأثناء؟ لكن لما يكون في وان هاند على المشروع هي اللي تديره،
تو انشور المقاول بروجريسنج ويل. كل اللي على الكلاينت يعرفه، مثل ما زبايني اليوم يسالوني وهم مو في البحرين، هاي مو في البحرين الولد، يقول لي محمد وين وصل مشروعنا؟ اقول له دش الجروب تشوف الابديت اليوم، توصله فيديوهات، توصله الريكوستات، توصله يشوف الدوكيومنتيشن اللي بين الكونسلتنت، سواء كان انسبكشن ريكوست، سواء كان RFI، كلها بتكون دوكيومنتد موجوده حق مشروعه. بس سؤالي، بس التشيك لا يدفعون لك انت للمشروع ولا يدفعون دايركتلي؟ يندفع لك انت للشركه والشركه هي تدفع. وش بتسوي اذا ما يدفعون لك على الوقت؟ مشروعه راح يوقف. فانا ايضا وظيفتي مو حمايه الكلاينت بس، حمايه المقاول ايضا. بس محمد انت توسع اللي بتسوي، بتحط قلت ريب اوفيس يكون او مكتب تمثيلي. هل الموظفين مكتب تمثيلي هذا بيكونون اداره مركزيه؟ في المرحله الاولى تو انشور الكونسستنسي في التوسع، وان نتاكد ان المشروع شغال وكبزنس موديل، بنضطر ان احنا نكون وان تيم. هني وهناك يرجعون حق اداره مركزيه. مجرد ما المشروع يتحول الى بروفن كونسبت، ممكن خلاص في فرانشايز حق امريكا، حق اوروبا، حق الصين، البلاتفورم. You built your own platform? Still not yet. Hi, this is part of the expansion اللي نبي. The reason you're pitching. Okay. I like the idea. I think it's something. I do a second. I like. I like that idea. Though I think يعني his target market will not include developers. تمام. إيه I would. Okay. مبروك محمد. عندك فرصة تدخل يعطيكم العافية. شكرا. الله يوفقك إن شاء الله. I like the idea والconcept is interesting. شكرا مشكورين على وقتكم. شكرا. مع السلامة. I like it. I think it can help us لأن the worst thing you have to do is build. البيمنت دائما بيكون مشكلة، وهو بيتوهق بالبيمنت. لا في كثير مشاكل. He will need some coaching. فجأة في نص السيشن حسيت إنه صار عندي empty mind خلاص. كان في البداية في تساؤل شلون أنت راح تنتقل من الموديل التقليدي إلى موديل الرقمي، بس it went very well. انتقلت للمرحلة الثانية، معناته كنت مقنع بالنسبة لهم.